مرحبا، السلام عليكم. قبل ما نحكي بنصلي على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم رح اعرض قطعة من النوادر. قرب الكاميرا. فاتوران ألماني انتيك انتيك، خراطة يدوية، خراطة عصملية، الخراطة يدوية عصملية. المسبحة اللون شايفينه كرز الوشنة، بس المسبحة شفافة، بس كثافة التغليف بتبين عليك انه خمرية كرز الوشنة. شايفين اللي هي المسبحة شفافة. عرض الحباية 13، 13 وربع، يعني الحب متفاوت بالاسمه بالقياسات. والطول 12، الطول 12. هلا رح اورجيكم على اسمه على البوكوليس. هاي البوكوليس، قرب شوفوا هون 13، شايفين 13.2. هون اصغر، هون اصغر حسب يعني. شايفين هون هون 13 تمام، لانه الحب متفاوت بالقياسات. شايفين لانه الخراطة يدوية، مسبحة انتيك انتيك، الخراطة عصملية. هاي المسبحة قرب، شايفين خراطة هوروز، الخراطة هوروز، المسبحة شفافة شفافة. قرب، هاي الإمامة، شايفين هاي ثقب الحب، ثقب رفيع، ثقب عريض. شايفين مسبحة انتيك انتيك، انا عارضها ب 300 دولار المسبحة. شايفين المسبحة انتيك كبيرة بالعمر، يعني ختيارة. شايفين هاي المسبحة شفافة، اللون كرز الوشنة بس هي شفافة. قرب المسبحة، شايفين شفافة، بس كثافة التغليف، كثافة التغليف، كبر العمر والقدم. نسيت اقول لكم الفضة عيار 600 جديد، وهي من نفس الحب، كاربة من نفس الحب، من نفس الخامة، من نفسها يعني، عرفت علي؟ جاي معها يعني. بس كان شرابتها انتيك وكانت متاكله، فكينا الشرابه ركبنا هي عيار 600، رجعنا الحبايه حطيناها بالنص. شايفين انا عارضها ب 300 دولار. اللهم صل على النبي. مشال يومي يعني، عارضها ب 300. اللي يحب يعطيني هيك مسبحه يتواصل على رقمي اللي موجود بعنوان الفيديو. لهون وصلنا نهاية الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.